السلام عليكم خوتي خواتاتي. اول حاجة بغيت نقول لكم مرحبا بكم هذه المرة في الدرس ديال les AC، كيفاش غادي نكالكوليو les AC اللي كينتظروا بزاف ديال الطلبة. المهم اول حاجة ما تنساوش تابوناو معنا في BTP او BBT.blogspot.com. اليوتيوب ديالنا هي مستر يوسف زمرودي، فيسبوك BTP.OBBT من ورا slash. الطريقة ديال الحساب ديال الكادر كيفاش كنحسبوه؟ كنحسبو حنا دائما la longueur développée، يعني الطول المهيكل او الطول الكلي. باش نحسبو حنايا الطول الكلي لازمنا جوج الاشياء. الطول الكلي كيقول لنا هو la longueur زائد 15 في ال diamètre. بالنسبة la longueur اللي كيكون عندنا، كيفاش كنحسبو la longueur بالنسبة للمستطيل ولا مربع؟ راه هو المحيط. المحيط خصكم تراجعوا ديال الاشكال. المحيط ديال المربع او مستطيل كيساوي الطول زائد العرض في جوج، او كذلك بالنسبة للمستطيل. 15 في ال diamètre، شنو كنقصدو بها؟ كنقصدو بها هاد ال partie هادي تاع الدورة اللي كتكون شاده لينا، اللي مكملين الدورة هادي، خصها تحسب هذيك. الحساب ديالها كيكون هو 15 في ال diamètre. الا قلت لك الحديد ديال 8 باش خدامين، بمعنى انك غادي تضرب 15 في ال diamètre ديال 8. ديال 8، هاد 8 اللي كنهضروا عليها راه بالمليمتر، اذا نتوما خصكم تحولوها لسنتيمتر. اذا 15 في وتحطوا هنا شحال من سنتيم. 8 ملم هي 0.8 سنتيم. الا قلت لك 12 ملم راه هي 1.2 سنتيم. هكذا كنكونوا حسبنا la longueur développée كامل. كنكتبوا la longueur اللي هو كنعوضوه بجوج مضروبة في الطول زائد العرض وكنزيدو عليها diamètre. انا وريتكم كيفاش كيتكالكيلا، هذاك كيتسمى بلا الراجيم، اشنو كنقولوا ليه؟ l'ancrage. l'ancrage هو هذا، هاد l'ancrage هذا هو اللي كنحسبوه هنايا. ما علينا. بالنسبة لشنو هو l'épingle؟ l'épingle هو بحالو بحال l'étrier. كنت كيسول شنو الفرق بينه وبين l'étrier؟ هو كيكون محلول، هذا كيتسمى épingle، كيكون اما هكا اما هكا على حسب منين شفنا حنا، كيفاش شفنا الكادر كيفاش عندنا. كيجي كيشد دوك les barres intermédiaires، ال barres الوسطانيين، هادوم les barres intermédiaires. ما علينا، تنوصلوا لهم. la longueur développée ديالو اش كيساوي؟ هو la longueur زائد 20 في ال diamètre. بلا شك دابا نتوما وليتو تعرفوا كيفاش 20 في ال diamètre تحسبوها. la longueur ديالو هو الطول نيشان، ما عندوش شي حاجة اخرى، عنده la base، ما مدوبلش باش نكتبوا la base في جوج المرات ولا شي لعيبة. صافي، هنا كيسالي. l'étrier، الفرق بينه وبين l'épingle هي اننا في الطول L غنديرو جوج L هنايا. هنا عندنا غير L وحده لانها جهة وحده، ها هي. الاخر غادي نلقاو جوج جوية، نلقاو مسدود، وعاد غادي نزيدو عليه 30 في ال diamètre هاد المرة وماشي 20. فرق جوج الاشياء، هذا جوج L والاخر غير L. هنا 30 في ال diamètre وهنا 20 في ال diamètre. بالنسبة les barres كاينين ثلاثة انواع ديال les barres. كاين les barres de traction و les barres de compression. de compression كيكونوا الفوق و les barres de traction كيكونوا لتحت. كيفاش كيتكالكيلاو؟ اول حاجة خصنا نعرفوا longueur ديالهم. la longueur ديالهم هو ال cotation من القنت حتى القنت ونقصوا منها جوج المرات l'enrobage اللي هو هذا ال C، الفرق ما بين الحديد والحيط اللي كيخلي واحد شوية باش ما يتصداش لينا الحديد، ما يكونش ملامس لبرا، وكنزيدو عليها 35 في ال diamètre، بمعنى ان 17 ونص هنا و 17 ونص هنايا في ال diamètre. اذا الا كان عندكم les chapeaux وعندكم غير جهة وحده غديروا 17 ونص. حنا كنديروا 35 لاننا عندنا جوج جوايه، هذاك الشيء علاش 35. اذا كان عندك مثلا شابو غير هكا كيكون مرسومه من هنا مبدي حتى لهنايا، اذا هاد l'ancrage هذا شحال يكون؟ غيكون هو 17.5 في ال diamètre. غنحسبوا الطول اللي عندنا ونزيدو عليه 17.5 في ال diamètre. هذا بالنسبة longueur développée اللي عندنا هنايا ديال les barres de compression، dessin ديالهم، les barres de traction وهاد dessin ديالهم كيجيو لتحت، ونفس العلاقة تاع 35 في ال diamètre لهنا ولهنا. بالنسبة les barres intermédiaires، دابا les barres intermédiaires كيكونوا الوسط، ما كيكون عندهم لا دوره لا والو. اذا longueur ديالهم هو longueur كامل اللي عندنا وكنقصوا منه هاد الجنيبات اللي هنايا اللي كيتسماو l'enrobage، كنقصو جوج C، مفهوم؟ اذا l'ancrage هو كنقصدو به الدورة هادي، اما اللي في l'épingle ولا les barres traction compression ولا اللي في l'étrier، هادو كيتسماو l'ancrage اللي سميتو l'ancrage. بالنسبة لل poteau، ال poteau كيفاش كنحسبوه؟ كنشدو la longueur اللي عندنا وكنزيدو عليه 20 في ال diamètre. هاد la longueur كيفاش كنلقاوه؟ هو هاد ال H منين بادي حتى نزيدو عليه ال H الاخرى تاع السميله ونقصو هذاك l'ancrage، l'enrobage. L'enrobage كما قلت لكم هو داك l'espace اللي ما بيننا وهنا. صافي كيكون خرج لينا كلشي. هذا كلشي، ما تنسوناش الاخوان مصالح الدعاء ديالكم. اخوكم يوسف زمرودي من قناة مستر يوسف زمرودي. الله يعاونكم.